صباح الخير عليكم ولا مساء الخير عليكم وقت ما لحقكم هذا الفيديو، لقاكم بخير ومهنيين. كما كنت وعدتكم في فيديو الشخشوخه، اني جبت لكم اليوم الوصفة كاملة للشخشوخه، كيفاش نديروا لها la sauce هذيك ونطيبوها. شوفوا لي هذاك المنظر كيفاش راهي شهي، شهيتكم في الجنة ونعيمها. وهذيك la sauce ما شاء الله خاطره والبنه ما نحكي لكمش، هي تهدر وحدها. ما نطولش بزاف، نشوفوا انا جبتها لكم اليوم باللحم وجبتها لكم بالدجاج. ان شاء الله تعجبكم الوصفتين بطريقتين مختلفتين. نجوز نشوفوا طريقه التحضير، فرجه ممتعة. ما تنساو les j'aime تزهلكم الايام. اول حاجة راح ندير انا الشخشوخه تاعي اللي بالدجاج. هنا عندي كيلو شخشوخه. الخضرة راح نسحقوا البطاطا، زوج حبيبات قرعه، طوماطيش والبصل والحار، الزيت، طوماطيش، الدجاج و les épices bien sûr. شوفوا في القدرة ولا في الكسرونه فاش حبيتو طيبوا. درت الزيت ودرت مغرفه السمن. الاطباق التقليدية دائما نقولها لكم يحبوا ليدام، alors لازم نديروا الزيت ولا المارغرين ولا السمن بزيادة. درت قطع تاع الدجاج هذوك يتقلاو في هذيك الزيت والسمن. رحيت هذوك الحبة، درت انا حبه ونص بصل رحيتهم مليح. هنا كنت درت حبه من بعد زدت النص الثاني. نقلي مليح هذاك الدجاج مع البصل ومن بعد نزيد له هنا زدت شوية تاع الثوم مرحيه، راح يعطي لها بنه تاني. ونقلي كلش هكذا. هنا مازال ما درت والو، ما درتش les épices، راني نقلي غير في الدجاج. ومن بعد بديت ندير les épices. واش درت؟ درت الفلفل الكحل، درت راس الحانوت، ودرت العكري حلو، ولا حبيتوها حارة زيدوا العكري حار. انا هنا كنت درت العكري حار مغرفه صغيرة برك باش كيما نقولوا تجيني توزوز. ودرت الكزبر مرحي، درت فلفل الكحل، العكري حلو، عكري حار، راس الحانوت والكزبر مرحي. ما تنساوش الملح. انا هنايا الملح درت شوية برك لاني درت مكعب دجاج جومبو. تحبوا تستغناو على المكعب تاع الدجاج استغناو عليه، ديروا الملح، زيدوا مغرف طماطم مصبره تكون مليحة معمره مليح، وهادوك ثلاث حبيبات طوماطيش يكونوا ملاح وحميمرين الله الله، ارحيوهم وديروهم يتقلاو معاهم. la sauce تاع الشخشوخه تشوفوا كل واحد كيفاش يديرها. كاين شخشوخه تاع المسيليين، كاين شخشوخه تاع البساكره، كاين يعني انواع. كاين اللي يديروها غير بالبطاطا، كاين اللي يديروها بزروديه والبطاطا، كاين اللي يديروها بالبطاطا والقرعه، كاين اللي ما يديرولهاش كاع الخضرة، كاين اللي يديروها باللحم، كاين اللي يديروها بالدجاج، وكاين اللي يديروها خليط بين اللحم والدجاج. يعني واش متوفر عندك ديري. حنا نجيبو الاسهل حاجة، ولو انه حتى الدجاج راه غالي يعني الله المستعان. انا جبتها لكم اليوم بالدجاج وجبتها لكم باللحم. هذيك اللي طيبتها باللحم، شخشوخه باللحم، كان عنده مده هذا الفيديو قصير صورته، وكان راح لي الفيديوهات تاع نهاية كما نقولوا كي قدموها في صحن التقديم، ما حبيتش نحطو. جاتني هذه الفرصة تاع شخشوخه بالدجاج، دخلتو معها في الفيديو، وان شاء الله تعجبكم الوصفة. شوفوا هنا راني درت هذيك الطوماطيش اللي رحيتها، درت مغرف طماطم مصبره، درت الملح، الماء السخون تاعي راهو يسخن، والخضره مازال ما درتهاش حتى يتقلى لي مليح هذاك الدجاج. والريحه واش نقول لكم راهي تعبق الله الله. بالمناسبة اللي مازال ما اشتركش في قناتي وصفات وتدابير ام الاولاد، ان شاء الله تعجبكم القناة، اشتركوا وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. واللي شاف الفيديو ما تبخلونيش بهذاك ال j'aime تزهلكم الايام يا رب العالمين. شوفوا هنا مازلني نقلي فيها على نار قليله، المرقه تاعها تجي خاثره الله الله، ما صدقوني جات بنينه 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 ما شاء الله، ريحتها عبقت الحومه. هنا درت الحبيبات تاع البطاطا، خليتهم يرفدوا البنه هذيك تاع les épices. القرعة درتها مع الاخر. الحميصه ثانية ما ذكرتها لكمش في المقادير، لكن الحميصه انا تاعي طيبة نص طياب، درتها مع الاخر. هنا راني نقلي في هذوك الحبيبات تاع البطاطا، نتوما دائما ديروا على حسب افراد العائلة. درت انا ثلاث حبيبات ومن بعد نقسمهم حبه على زوج، ونشبح بها الطبق تاعي. هنا راني نمرق بالماء سخون، وتمرق شوفوا ما تمرقوش بزاف بزاف بزاف. يا شوفوا نحتاجوا la sauce كمية نحتاجوها، بعد نقول لكم واش ندير بها. ومن بعد تجينا خاطره قسما نزيدو نسقو شوية من الفوق، parce que ما تجيش مسقيه كيما نقولوا حنايا طعام ولا. هنا راني درت لك البطاطا خليتها طيب، زدت درت الحميصه وغلقت عليها. انا الحميصه تاعي طيبة نص طياب. غلقت عليها وخليتها تطيب. بعد ما طابت لي البطاطا درت الخضرة، درت القرعة، استغفر الله يا ربي، القرعة. ومن بعد كي طابت البطاطا مع الدجاج نحيتهم، باش هذاك الدجاج ما يتفتتليش، parce que الا دخلوا الطياب بزاف راح يتفتت. ومن بعد نشوفوا الوصفة كاملة. في خصوص الشخشوخه باللحم، شوفوا راح نديرها انا بزروديه والبطاطا. هنا درت نص زيت، درت مغرفه سمن، درت هذوك القطع تاع اللحم. هنا كان اللحم مقطع قطع صغيرة، زدت له حبيبه تاع البصل مليحة مرحيه مليح، هاي ليك رحيتها مليح في ال hachoir. Les épices فلفل كحل راس الحانوت العكري حلو، ودرت الكزبر مرحي والملح، درتهم يتقلاو. زدت لها مغرف طماطم مصبره، زدت رحيت واحد زوج حبيبات طوماطيش ولا يكونوا حميمرين الله الله، ونخليهم يتقلاو. تقريبا نفس الطريقة برك، هذيك بالدجاج وهذه باللحم. تحبوها حارة ديروا الحار تاني. هنا مرقت وخليتها الطيب باش يطيب لي هذاك اللحم. والشخشوخه شوفوا كاين بزاف يقول لك تعجبنيش parce que شغل راني ناكل في مسمن بالمرقه ولا فطير بالمرقه ولا. انا جبت لكم واحد السر تاع البنه تاعها، صدقوني حين تولوا تعتمدوها. كي يطيب لكم كامل هكا تشوفوا la sauce تاعها لبات، نحوه في كسرونه شوية مرقه. انا هنايا كنت في نحيت هنايا راني درت هذيك القرعة، نوريكم في الوصفة تاعي تاع الدجاج. درت القرعة، نحيت البطاطا ونحيت هذاك الدجاج باش نحمرهم. ومن بعد هاي لك كيفاش كنت نحي كي طابت لي البطاطا، نحيت كامل البطاطا، نحيت الدجاج. القرعة كان مازال ما طابتش، خليتها طيب، درت حبات complets من بعد قسمتهم. Voilà شوفوا لي كيفاش راهي حميمره الله الله. جات شخشوخه وعليها الكلام، صدقوني وروعه، بنتها هبال. هاي ليك l'astuce باش تجيكم الشخشوخه تاعكم بنينه. La plupart يفوروها ويسقوها، وكاين اللي يحطوها directement هكاك باردة في الطاجين ولا في الطبسي ويسقوها. انا هذه هي l'astuce تاعي، نحي المرقه، نحي شوية ونخليه قسما نسقيه. ومن بعد هذيك الكسرونه اللي درت هذه اللي نحيت منها المرقه، راح نجيب شخشوخه تاعي بلا ما فورها parce que هي طيبة جديدة، نجمرها. وهذه هي البنه تاع الشخشوخه، صدقوني واحد البنه اللي يذوقها ما يشبعهاش. عندك عودوا ديروها هكا، اللي ما ديرهاش بهذه الطريقة ورجعوا لي بالخبر. Parce que علاش يعني عن تجربه انا ذقتها عندي مرت لوسي، كانت تاكل فيها هكذاك، قالت لي ماشي بنينه، ما عجبتنيش، شغل راني ناكل في المسمن. كي مسقيت لها من الفوق، عطيت لها هديه اللي مشربه ومجمره، ومن بعد زدت سقيت لها شوية، قالت لي هذه بنينه، وهي نفسها. شوفوا لي هذيك المنظر كيفاش يشهي، شهيتكم في الجنة ونعيمها. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة، والفيديو يكون خفيف ظريف عليكم. La sauce جات ما شاء الله، والشخشوخه جات روعه بنينه. حمرت هذاك الدجاج، حمرت هذيك البطاطا، وتزيين خفيف، وبالصحه والهنا. ان شاء الله تعجبكم. بقاو على خير، والى فيديو اخر بحول الله. سلام.